بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا رحمن يا رحمن يا رحمن. يا علي يا شامخ يا سلام يا مؤمن يا أحد يا صمد يا سلام يا مؤمن. يا بصير يا ظهير يا سلام يا مؤمن. يا باعث يا وارث يا سلام يا مؤمن. يا طالب يا غالب يا سلام يا مؤمن. يا باذخ يا فتاح يا سلام يا مؤمن. يا طاهر يا مطهر يا سلام يا مؤمن. يا قادر يا مقتدر يا سلام يا مؤمن. يا وكيل يا كفيل يا سلام يا مؤمن. يا حنان يا منان يا سلام يا مؤمن. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا علي يا شامخ يا سلام يا مؤمن يا أحد يا صمد يا سلام يا مؤمن يا بصير يا ظهير يا سلام يا مؤمن يا باعث يا وارث يا سلام يا مؤمن يا طالب يا غالب يا سلام يا مؤمن يا باذخ يا فتاح يا سلام يا مؤمن يا طاهر يا مطهر يا سلام يا مؤمن يا قادر يا مقتدر يا سلام يا مؤمن يا وكيل يا كفيل يا سلام يا مؤمن يا حنان يا منان يا سلام يا مؤمن يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون
خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا